قبل خروجي من السجن زوجتي عملت عملية، بالمناسبة 5 سنوات مرت ما خدتش الجواز متاعها باش تعمل عملية، رغم الملفات الطبية اللي جات من الخارج، ولحد الآن هي ممنوعة في قضية مدنية، ممنوعة من السفر. أنا ما كانش عندي علم اللي هي عملت العملية وزارتها امرأة. وقت أنت في السجن؟ أنا في الإيقاف. الإيقاف. وزارتها امرأة، مرت إطار في الدولة كان، ولقاتها في حالة رثة، وجاها عدل منفذ طالب منها أن تطلع من البيت وهي طالعة من عملية. فالمرأة هذه مشات قابلت الشيخ راشد وشرحت له الوضعية هذه، قال نحب نشوفها. مشات شافت الشيخ راشد، وكانت في وضع يعني سيء جدا. وساها الشيخ راشد وقال لها شوف، أنا كنت في خصام سياسي مع والدك، لكن والدك ما خرج ليش بناتي من ديارهم ولا صادر لي أملاكي. يبقى أن القرار هذا قرار القضاء، أنا ما نجمش ندخل في القضاء. كل ما يمكن نعمله أني عندي مفتاح متاع دار، إذا خرجوك ما خليكش تبات في الشارع. هذا الشيخ راشد الغنوشي، وذاك علاش أنا بادرت كي طلعت من السجن باش مشيت شكرت فضله، ولو احنا ما خرجوناش من الدار، لكن البادرة هذه والحركة النبيلة اللي عملها ما نجمش ننساها أنا سليم شيبوب.